بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد خاتم الأنبياء المرسلين. السلام عليكم يا خوتي الكرام، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. بسم الله، نبدأ على بركة الله. اليوم شباب بلوزداد ما شاء الله فرحونا فرحونا، مبروك علينا تأهل الربع النهائي. على كل حال يعني كما نقولوا المقابلة ما كانش كما نقولوا المقابلة في القمة. على كل حال كانت مقابلة يعني شبه نقولوا متوسطة، يعني ما يعني كما نقولوا طلعوا لنا السكر، الله غالب. كما نقول لك ما جاو ماركوا les buts هذوك حتى طلع لنا السكر باش ماركوا les buts هذوك. الزمالك شفتهم يعني ماشي équipe، يعني الزمالك ماشي équipe كيما نقولوا اللي عندها la grinta ولا تلعب مليح، ولا على حسب اللعب تاعها اللي شفناه البارح ما كاش. normalement قادرين كيما نقول نربحوا بواحد 4 ولا 5 على حسب اللعب تاعهم، mais بصح كيما نقولوا مازلنا شباب بلوزداد للاسف الشديد مازال في تذبذب. ما عرفتش انا كيفاش الطريقة اللي كانوا يلعبوا بها البارح، والله ما فهمتها. المهم كيما نقول لك الحمد لله كي ربحنا. المهم 3 points زدناهم في التنقيط تاعنا تاع ال tournoi هذايا وكاليفينا ال quart de finale. على كل حال انا انتقدت المدرب وانتقدت يعني اي واحد كيما نقول لك باش تشوف كيما نقولوا deux matchs consécutifs خسرناهم، يعني يدخل لك الشك في محله، تولي كيما نقولوا دير حسابك باللي équipe هذه ما تروحش بعيد. ولكن الحمد لله كيما نقول لك ال football هذا هو ال football، كيما نقول لك يدور والحمد لله. المهم كيما نقول لك مازال على كل حال la quart de finale، ça dépend مع من الطيحه، ça dépend. كاين des équipes يعني اللي كيما نقولوا كيما نقول لك ما تقدرش كيما نقول لك تستنى منهم، يعني باش تقول كيما نقولوا باش نربحهم ولا. وعلى كل حال ال football هكذا يمشي، mais بصح كيما نقول لك مازلنا شوية بعاد على كيما نقولوا ال groupe تاع شباب بلوزداد. يعني باش تشوف يعني كيما نقولوا كي يكونوا يلعبوا، يعني اللعب تاع كيما نقولوا يلعبوا مليح، بعد اللمسة الاخيرة يضيعوا البالو، يعني تمتم. هذه اللي شغل تقلقت منها بزاف، انا تقلقت منها بزاف، parce que لو كان يطيحوا مثلا مع كيما نقولوا مع الاهلي، مع الوداد، مع الرجاء، مع les clubs هذو اللي راح يتكاليفوا ال quart de finale، يعني ماهيش حاجة كيما نقولوا سهلة. ان شاء الله نتمنى لها النجاح. على كل حال حنايا انا على كل حال بغيت نهضر على ال CRB، parce que ال CRB كيما نقول لك CRB في القلب. هذه هي، انا من بكري نتبعها من وقت نقازي ويحي ويعني الوقت تاع الشباب تاعنا. على كل حال وقت la jeunesse تاعنا، يعني les joueurs اللي كنا نتبعوهم بكري. mais هذه هي، يعني نتمنى تحسن على كل حال شباب بلوزداد. ونزيد نضيف كيما نقولوا على شبيبة القبائل، ان شاء الله نتمنى لها ان شاء الله تفوز ان شاء الله بالمقابلة هذه. ما على باليش اذا يلعبوا في الجزائر ولا يلعبوا برا، نتمنى لهم التوفيق ان شاء الله. ان شاء الله حتى كيما نقولوا سي شباب اسف يا ربي شبيبة القبائل راهي كيما نقولوا المستوى تاعها راه بعيد بزاف، راهي كيما نقولوا الاخرى في ال championnat وكذا منا، وان شاء الله نتمناو لها النجاح. على كل حال مازال في البطوله، وان شاء الله نتمناوها حتى كيما نقول لك تسلك من السقوط هذايا وتكون تعاود كيما نقول لك تعاود كيما نقول تولي كيما نقولوا شبيبة القبائل اللي كيما نقول ديما نفتخروا بها. معليش شبيبة مولوديه ولا انا كيما نقول لك ال clubs تاع الجزائر يكونوا يلعبوا في les tournois هذو كاع نتبعهم وكاع نحبهم، parce que علاه يلعبوا على العلم تاع الجزائر. كيما يقول لك شباب بلوزداد البارح لعبت شباب الجزائر، شبيبة القبائل ثاني تلعب شباب الجزائر، اتحاد ثاني تلعب اتحاد الجزائر. هذو هما يلعبوا على العلم ان شاء الله، وربي يوفقهم ان شاء الله. هذه يا خاوتي، ان شاء الله نتمنى التوفيق لكل l'équipe تاع les clubs تاعنا اللي يلعبوا في التحديات هذه يا خاوتي. المهم هذا هو. ندورو دوك l'équipe nationale خاوتي اللي خرجت البارح قائمة تاع بالماضي، يعني جاب des joueurs جدد. دوك كيما نقولوا des joueurs جدد هادو لازم كيما نقولوا حنايا. نشوفوهم في la Coupe d'Afrique، parce que ما تنساوش يا خاوتي، كيما نقول لك ال championnat في l'Europe ولا اللعب في l'Europe ولا في l'Afrique راه ماهوش كيف كيف، ماهوش كيف كيف، parce que كيما يقول لك les joueurs الجدد هذو لازم الوقت باش يتاقلموا، باش يولي كيما نقولوا يلعبوا بلا غريتا، ولازم كيما نقولوا المساعده. ان شاء الله كيما les joueurs هذو اللي جابهم شعيبي و بوعناني وحجام وهذا قايطون ولا قايطون ولا كيف يسموه هذا الجديد هذايا، كيفين قايطون ولا ما على باليش. المهم ان شاء الله هو يلعب في la défense. ان شاء الله كيما يقول لك الخيمة تاعنا كيما يقول لك يحرسها يحرسها، يعاون الجول، كيما نقول هذه هي، يعاون الجول. وان شاء الله بالتوفيق الجمال بالماضي. هذا ما كان. هي على كل حال ما راحش نلعبوا كيما نقولوا مقابله مع des équipes كيما نقولوا في التح les équipes كيما نقولوا كبار كيما الكوت ديفوار، نيجيريا، يعني les clubs كبار كيما نقولوا اللي راهم classés الاولين باش يلعبوا، باش يربحوا، باش يجوزوا la Coupe d'Afrique الجاية تاع 2024 في الكوت ديفوار. المهم يا خالتي هذه هي. انا دوك ما كيما يقول لك انا كيما يقول لك من لا اله الا الله محمد رسول الله. حنايا دوك على كل حال نشوفوا هادو les joueurs جداد هادو، نشوفوهم مع النيجر، parce que النيجر ماهيش équipe كيما نقولوا l'équipe اللي تكون اللي قويه، اللي تخاف منها، اللي تقول باللي صعيبة وعندهم équipe كبيرة كذا منها. هي كيما نقولوا équipe متواضعة متواضعه، mais بصح كيما نقول لك ال football هذا هو، تقدر تكون équipe متواضعه، تكون انت ماشي مليح، تقدر كيما نقول لك شغل تحاصرك، يعني كيما نقولوا حنايا كيما شغل دير لك شغل مشاكل، وحنا ماذا بينا ما يكونش الشيء هذا. المهم على كل حال الماتش غير 23 ان شاء الله، بالك ان شاء الله باذن الله النهار الاول تاع رمضان، وان شاء الله يكون رمضان مقبول ان شاء الله، وراه يتعدى بالخير وهنا ان شاء الله. المهم يا خوتي كاين ثاني موضوع واحد اخر، انا هذه اللي نتدبدب فيها، اللي ما فهمش هادو تاع الاعلاميين تاع الهداف بن شيخ وجماعته، هادو يهضروا عليه، يشكروا في المروك ومانيش عارف وكذا منا وخير منا وهذه وهذه وعندهم les stades خير منا وهاربين علينا. علاه اخويا هاربين علينا؟ علاه؟ انا normalement تارك في الجزائر، تارك جزائري، normalement مشكور بلادك مهما كان الثمن، مهما كان الثمن. تهضروا على les stades، تقولوا les stades ماشي مليح، ستاد جديد هذا تاع نيلسون مانديلا كارثه، ستاد فلان كارثه، ستاد فلان كارثه. لا اله الا محمد رسول الله. اتقوا الله في نفوسكم يا محللين. زعما normalement نتوما تكونوا قدوه، تكونوا قدوه، normalement تعطونا الذبح للكرة الجزائريه، حتى الكره الجزائرية تقولوا باللي عليها راهي ضعيفه، بصح normalement كيما نقول لك حنايا كيما كنا حنايا في الصغر تاعنا نفتخروا بكم يعني، وكنا نحبوكم، وكنا ما كاش كنا نشوفوكم، يعني سواء مولوديه ولا CRB ولا JSK ولا اي équipe كنا نفتخروا بها ونشوفوها، يعني كنا عادي normal، ما كناش ما باليش بالك ذاك الوقت ما كانش التواصل الاجتماعي، يعني ما كاش نشوفوا حاجة طب تم تحبس وخلاص. هذه هي، على باليش انا. المهم هذو اللي ينتقدوا، اتقوا الله في نفوسكم، اتقوا الله، خلوا جمال بالماضي. دوك انا نقول لكم حاجه، انا نعطيكم كيما نقول لكم من الاخر، la Coupe d'Afrique تاع 2025 اذا كانت في الجزائر، الدولة هي الامر بها، الدولة هي اللي لها الامر بها، قادر الدولة هي اللي تنظمها. على بالي بلي تقولوا زفزافه ضعيف وفلان ضعيف وفلان ضعيف، ما كاش ومنا ما كاش الدولة. الا قادر الدولة تاعنا تكون عندها كيما نقول لك يد من صرامه وتضرب باش دير la CAN تاع 2025، اللهم بارك. هذه هي. دوك انتم كي تهضروا على هذا اللقجع تاع المروك، هذا انا ما يخلعنيش، انا يا خالدي ما يخلعنيش، parce que هو باش يدير حوايج كيما هادو يديرهم هادو، يديرهم بهادو يا خالتي، فهمتوا؟ parce que راه يرشي هي كيما يقول لك المخزن المغربي معروف غير بالرشوه، كل حاجة يشريها بالرشوه. حنا الحمد لله حنا حاجة ندوها بما يرضي الله، ان كانت كاينه اللهم بارك، ما كانش كاينه normal normal. ما نبقاوش كيما نفتخروا بالناس، هما كيما يقول لك هما راهم يقولوا الجزائر الاعداء تاعنا. اتقوا الله في نفوسكم يا هذا، اتقوا الله، كونوا رجال، كونوا رجال. بلاد تاعنا راه ماتوا عليها بالك 5 ملايين شهيد، الله يرحمهم وربي يجعلهم مثلهم الجنة ان شاء الله. واش هذا يا سيدي؟ علاه علاه علاه؟ بلادنا بلادنا مهما كانت، سواء في الحلو ولا في المرة نكونوا معاها. هذه هي. والله غير بزاف، والله غير بزاف. كل ما نشوف التواصل الاجتماعي كتب كذا وكذا، فلان كذا وكذا، كذا وكذا، بزاف، والله غير بزاف يا خاوتي. لي حاجة تحير، والله غير تحير للاسف الشديد. حنايا ماذا بينا كيما نقول لك حاجة نشوفوها normal. كيما نقول déjà هذا ماتش تاع النيجر، ماهوش ماتش كيما نقول راح تلعب كيما نقول ما راه كيما نقول ما عندك حتى نقطة وكذا من هذه وهذه وهذه. ماتش تاع النيجر normal. في ال qualifications اللي فاتت تاع la Coupe du monde اللي فاتت ربحناهم l'aller-retour، ياك؟ احنا في الجزائر وقع خبطناهم ب6 ولا مش عارف، وفي بلاد ولعبنا وقع ما على باليش في النيجر، الله اعلم، ربحنا وقع 2-0 ولا 3-0، مانيش متاكد شحال ربحناهم، بصح ربحناهم l'aller-retour. ماشي كيما نقولوا حاجة اللي كيما نقول لك شغل نديروا حسابات ولا كذا منها. هذه يا خوتي الانسان كيما يقول لك واحد واش يهضر واش يخلي. والله العظيم حنا كيما نقول لك مهما كانت بلادنا وبلادنا نحبوها. ما كيما يقول لك الانسان ديما كيما يقول لك يهضر على بلادو سواء ما كانتش مليحة يهضر عليها مليحه، حتى ما تكونش مليحة بقى يهضر عليها مليحه. لازم كيما يقول لك ديما ديما، parce que هذه هي البلاد، هذه هي. واحد وش يقول. هذا هو خوتي. انا يا خوتي هذا واش راح نقول لكم. نتمنى التوفيق ان شاء الله للمنتخب الوطني و les clubs تاعنا اللي راهم يلعبوا في les tournois هذو. وهذه هي خوتي، ونتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله. 1 2 3، vive l'Algérie.